أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. الله الله الله. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. الله. ادخلوا الجنة. نعم. ادخلوا الجنة. أحسنت. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. الله. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. الله. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الله الله الله. إن شاء الله. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. الله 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 الله. ادخلوا الجنة. نعم. ادخلوا الجنة. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
نعم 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 نعم. الله. يا سلام. سلم. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. الله. يطاف عليهم بصحاف من ذهب يا سلام.